السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يعطيكم العافية وين ما كنتوا تكونوا. على قد ما اجاني تعليقات بدنا كنافة بدنا كنافة بدنا كنافة، حتى على السناب عملنا كنافة، نزلنا كنافة على اليوتيوب، يعني رسائل بيبعتوا لي بدك كنافة ناعمة، شي بيقول لي بدك كنافة خشنة شي كذا. فاليوم برودة، انت ولد جيب معك شوية كنافة وجيب جبنة. نحن عنا شغلنا كله بقلاوة، يعني ما عنا بالمصنع ما عنا الاكلات اليوميه اللي هي الكنايف والشعبيات وكذا. فهدول غالبا انا يعني بجيب اغراضهم من برا. فرحت نزلت على البقاله مثلي مثلكم، كاني واحد غشيم. نزلت قلت له بدي جبنه، انا رايح حاطط ببالي بدي شلل، بدي اجيب انه جبنه شلل، تكون جبنه شلل طريه، مو جبنه شلل قاسيه يعني قويه، تكون هيك حيلها رخو شوي. هاي الكنافه تطلع كثير ممتازه. فقال لي انا في عندي كنافه، في عندي جبنه خاصه للكنافه. قلنا له خلاص بتمط، قال بتمط. قلت له خلاص اعطيني اياه، والله ما دقته ولا جربته ولا هي، بس انا خلاص اعتمدت انه قال لي انه بتمط وكذا، فعرفت انه يعني بتكون حيله قوي. قلنا بنعمل لنا صينيه كنافه هيك على السريع. والكنافه اصلا هي يا جماعه ما بدها شيء، والله ما بدها شيء، ما يعني اسهل اكله حلويات هي اكله الكنافه. بس مبادئ بسيطه بتسووها وتفهموا شلون تركيبتها، وطول عمركم بتسووا اطيب كنافه. روح خلينا نسوي صينيه كنافه على السريع. يلا الجبنه قلت لكم انا اللي قال لي عليها تبع الدكانه، هي مرسوم عليها كنافه عم تمط. شوفوا شلون هاي نوعيتها. هلا جبنا الصينيه تبع الفرن، حطينا فيها سمنه منيح، يعني سمنه يعني هيك سماكه كذا. هلا مشان تكون اهم شيء تكون موزعه، مشان يطلع معنا اللون الممتاز لازم السمنه تكون موزعه بشكل ممتاز. هلا سمنه يعني نص بحراره الغرفه، نص سايحه ونص جامده. شو بعمل انا مشان لحتى اوزع؟ تمام، اعمل لها هيك اعمل لها هيك بحيث انه شو تكون كلياتها هيك. هلا هيك تمام. هلا كلها مساحه واحده، بنحطها هي على جنب. هاي الكنافه، شايفين الكنافه؟ كنافه طريه. اي كنفاني، اي محل كنافه كذا اشتروها منه. بنجيب الورقه، هاي ورقه الكنافه. هاي شو بنسوي فيها؟ نعمل لها هيك، نعمل لها هيك. هاي الراسيه تبعها نعمل لها هيك. انا فيني بدها هاي ورق، يعني فيني احط الورقه مثل هيك، يعني هيك فيني بدها ورق، بس انا ما بدي اياها هيك، انا بدي اياها منتفه. منتفه بتطلع هشاشتها اكثر، بتطلع فيها هشه اكثر. اذا حطيناها ورق مثل ما هي هيك تطلع قويه، يعني حيلها قوي. انا ما بدي هيك، انا بدي تطلع هشه. هلا هي في معلومه بدي لكم عليها، بما انه يعني الشيء يذكر. هلا هي كنافه خيط ناعم، هي كنافه خيط ناعم. الخيط الناعم بصير للكنافه الخشنه، واذا كان الخيط خشن بصير للكنافه المطحونه الناعمه. يعني حطوها ببالكم، هي خيط ناعم للكنافه الخشنه، خيط خشن للكنافه الناعمه. تمام تمام. كان واحد يشتغل معنا اللي عمي ابو محمد، انا رايح سوي شغله فلانيه. ايه ايه يلا ماشي. انا ما الحق اقول له ايه او لا، او اعرف ما افهم عليه وين بده يروح. اللي انا رايح اسوي شغله فلانيه، ايه ايه يلا. طبعا هلا كبر، هلا ما شاء الله متجوز، صار معلم حلويات، الله يذكره بالخير. هلا هدول بننتفهم. هاي الكميه منيحه، يعني هاي الكميه لهي الصينيه منيحه تقديري على فكره يعني. ها المهم بتكون سماكه الكنافه هيك. هلا هيك بعد ما نتفناهم هدول، شايفين قديش نتفناهم ناعم. هلا بنزيحهم على جنب هيك، بنجيب الصينيه هي تبعنا اللي دهناها سمنه، بنحط هيك. شوف شلون، يعني بننزل هي بنزتهم هون، بناخذ من هون وبنزت هون، بناخذ من هون وبنزت هون هيك. بنزت اماكن الفراغات. لا تستعجلوا بدكم تعبوها، خذوا السماكه اللي بدكم اياها. السماكه لازم تكون هيك، سماكه الكنافه.
شايفين؟ يعني لا تستعجلوا بس بدكم تفرشوها، لا خذوا السماكة وامشوا أول بأول مشان تكونوا حافظين السماكة تبع الصينية مشان تطلع كلها سماكة واحدة. هلا بنرجع وين في عنا علاوة؟ في جورة مثلا هون بنعبيها، في جورة هون بنعبيها هيك. إذا هيك تعملوا لها هيك بإيديكم. احنا حاطين سمنة وفيرة. شو هي؟ سمنة وفيرة. هلا هيك حطينا الكنافات كلياتهم. بنجيب هي صينية تانية اختها بنحط عليها نضغطها. كنتوا تضغطوها هيك او اذا بتحطوها هيك بتخلوها بتحطوا عليها وزن شغلة نص ساعة زمان بتكون هي جاهزة. هلا هيك بعد ما كبسناها شوفوا من كتر الكبس طبعت السمنة لفوق. وهي الجبنات برشناهن ان شاء الله تكون جبنة ظريفة. هلا شو بنعمل؟ بنعمل هيك شايفين؟ بدنا نحط جبنة وفيرة عشان تطلع طيبة. هلا ليش ما بقرب لهون؟ تقريبا عرض اصبع مشان اذا ساحت الجبنه ما تلزق هون وما بيأثر، يعني ما تفكروا بيأثر، يعني ما بيعمل شيء يعني بس مشان ما تلزق هون وتعذب مثلا تنتش مع كنافه او كذا، بس مشان هيك ما بشيء بخوف يعني. هاي حطينا الجبنات كلياتن. هلا على الفرن حراره 200 بنحطهم بس حراره شو؟ نحن عم نشتغل هذا الشيء مشان بالبيت يكون سهل، بالبيت يعني يكون سهل عليكم. انا فيني هي اسويها على الغاز وفيني كذا، بس انا بدي الموجود بالبيت. شو الفرن موجود بالبيت بنحطها الحراره السفليه كانه ضربناها نار من تحت، هي بس الكنافه بدها نار من تحت. هلا بنحطها بالفرن. هلا انا اللي راح شغل شو راح اسوي؟ راح شغل من فوق ومن تحت، ولكن انا هي راح احطها بالسفل تحت اخر شيء وحراره 200. ودائما بحط ايدي هون بحط هيك وبدعس يعني هيك بكبس عليها شوي. اذا سمعت صارت عملت هيك معناته بلشت تقرش من تحت. بفحصها بشي شغله بشوف اذا جابت اللون اللي بدي اياه، برفعها لفوق درجه مشان شو يخف الحراره على هي وبنفس الوقت يجي حراره على الجبنه تسيح. تمام. بنجيب الصينيه عليها وبنقلبها. يلا على الفرن. هاي بنحطها بالسفل. راح اجيب الشبك جهزه عندي هون. طبعا ما بدي استخدمه انا بس مشان يكون جاهز لما بدي ارفع هاي وحطها فوق. تمام. مسكر. بسم الله. ناخذ هيك نظرة سريعة. ساتا شايفين؟ ساتا بيضة بس اطراف صارت شقرة. لا تنغشوا مفتلة خجول. هلا اخذت لون، شوفوا اللون من تحت شايفينه؟ رفعتها لفوق. هلا مشان شو رفعتها؟ مشان تسيخ الجبنه هي. هلا شايفين؟ بنمط هدول على الاطراف بس سخنه. حاول نمدها بهي بحيث انه نرجعهم على الاطراف عشان الاطراف كلياتهم يكون فيهم جبنه. هلا انا شايف انه هي الجبنه زفره. اذا الجبنه زفره ما في داعي نرش لها رشه كنافه هيك خفيفه. في ناس بترش رشه كنافه خفيفه مشان اذا كانت الجبنه فيها مطلعه مي.
اذا مطلع مي مشان ما تلزق بالصدر الثاني اللي بدنا نقلب عليه، فبرشوا له رشه كنافه مشان الكنافات هدول يغبوا الميات هدول. فنحن هون شايفين باينه زفره، يعني شايفين هي زفره مو مي، زفره، فما بدها. بسم الله الرحمن الرحيم. تا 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 تا. يا سلام، ما شاء الله تبارك الله. محلية هيك طراد سخنين. هي كنافة صارت بالبيت وبالفرن، ما في داعي نعذبكم يعني. تزبط على الغاز بس هيك ظابطة ما أحلاها. يا سلام. أعطيها قطر سخن، ليش؟ مشان بتغبه تطلع أطيب. الكنافة بدون قطر مو طيبة. وهي الفستق ادفع هون، ادفع هون، ادفع هون، ادفع هون. ترى الإضاءة ظالمتها، شوفوا شلون، شايفين؟ هيك عن قرب. يعني كشغل بيت ممتازة أنا بشوفها. هلا شغل محلات بيطلع معنا اللون مثل الرخامي، بس أما بالبيت يعني كبيت رائعة جدا يعني. تمام. هلا شو مسوي؟ بنقطع وبندوق. هلا بنقطع. يا سلام يا عين. هلا ناخذ الجبنات هذول تبعاتنا، نجي لهون على الدواقة. بسم الله. هاي بدها على هذا العونة، على هذا العونة. شوفوا جبنة من تحت. قديش سويناها السماكتها؟ تذكروا؟ بس حطينا عليها الجبنة خفت، لأنه كبسناها والجبنة كبستها صارت رقيقة كتير. شوفوا قديش رقيتها، شوفوا قديش رقيتها، شايفين؟ بس أكلة معتبرة وبالبيت وعلى السريع 7 دقايق، أكتر من 7 دقايق. عم تقول والله شلون رائع. مظبوط ولا لا؟ كان معكم الشيف نبيل، مطبخ حلويات برج الشام. لا تنسونا من دعم القناة ومدري شو هي الشغلات، حباشاته الحباشات تبع كلها هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية. لا تنسونا من صالح الدعاء أهم شيء. السلام عليكم.